أنا بعترف اللي أنا عملته غلط. أنا بعترف اللي أنا عملته غلط. دي غلطتي، سامحني. دي غلطتي، سامحني. ما تعملش كده تاني. ما تعملش كده تاني. أنا بدور على شغل. أنا بدور على شغل. اعمل اللي تحبه، ما يهمنيش. اعمل اللي تحبه، ما يهمنيش. عندك أي نوع حساسية؟ عندك أي نوع حساسية؟ ممكن أستخدم موبايلك؟ ممكن أستخدم موبايلك؟